السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد، واسف على القطعة. يعني شباب، يعني شلون اقول لكم، خلف الكواليس اشتغلنا على شغلات، اشتغلنا هاي مثل هاي الشجرة اشتغلناها، واشتغلنا هواي شغلات. طبعا شباب، البارحة صعدنا ندور على ال golden finch، وهو الفحل، نثيته موجودة، بس كنا ندور على الفحل ما لقينا. دورنا بهاي البواري، البيوت البواري، لقيناه بهاي، لقينا واحنا ندوره مشلوع قلبنا، تالي لقينا قاف على البيض. طبعا المحمية كانت منقعة، لان هاي كانت.